جينا اليوم باش نطيبو مقارونة تونسية. أول حاجة واش نجيبو؟ نجيبو هذه وردة، هي العلامة المشهورة في تونس. قلنا نجربو مقارونة كود هذه، نجربوها ونشوفو. أول حاجة واش نبداو؟ نبداو نديرو الماء يسخن ونديرو مغرف تاع ملح كيما راهي هكا، نخليو الماء يسخن شوية باش كي تحط فيه المقارونة تاعك ما تتعجنش. ونديرو طنجرة واحدة أخرى واش نديرو فيها الزيت والفلفل، نقليو الزيت والفلفل شوية باش تجي حارة حارة حارة. هذا نحطوه فوق من فوق المقارونة كي نكملو على الآخر. ومن بعد واش نجيبو؟ نجيبو بعد ما سخن الماء تاعنا شوية نديرو المقارونة. نديرو المقارونة تاعنا ونخليوها تغلى max 10 دقائق max، وما يكتبوك 7 دقائق، تخليها 10 دقائق. قفل عليها وخليها 10 دقائق ونساها. خاوتنا ما تنساوش ديرونا abonner وبارطاجيونا الفيديو، وبشوي بشوي نديروكم وصفات ملاح. نزيدو نجيبو الملح، الثوم، نحطوها تتقلى حتى نحطوها شوية هكا تتقلى، ونزيدو معاها الطماطم. حنا اليوم واش درنا؟ جبنا الطماطم حتى هي تونسية، هاي la marque عبيدة، هي البنة ما شاء الله. وزدنا جبنا معاها الهريسة السيكام، بغينا نديروها وصفة تونسية 100%. نحطوهم هما هكا يتقلاو شوية باش تجي même الصوص تاعنا تجي حمرا حمرا حمرا. خليهم هكا شوية يتقلاو شوية مدة 5 دقائق. وباش نزيدو معاهم شوية les épices، هي الفايدة كل في les épices. نبداو بهذا كمون، ومن بعد نزيدو له الفلفل الحلو. هذا الفلفل الحلو ماهوش حار، نديرو مغرف صغيرة ونخلطو غير بشوية باش الصوص تاعنا تقعد خاثرة، باش تقعد خاثرة. وهذا واحد les épices شريتهم من تونس مخلطين، هذوك les épices تاع تونس هذوك المخلطين. وهذا فلفل حار احمر حار. وخلطوها بشوي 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 ومرقوها بالماء تاع المقارونة بعد. ما تكثروش بزاف باش تحكم الصوص، تحكم روحها باش تقعد ديما هكا خاثرة. هنا تجي الاخر المقارونة تاعنا هاي خلاص طابت، باش نطفيو لها ونلتاو بالصوص برك. راني اول مره راح ندير فيديو كيما نقولوا حنا، فيديو تاع فيديو نهبطو على اليوتيوب، تسمى même حتى طريقه التصوير راني ما نعرفش شويه، بشوي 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 نتعلم. ونزيدو لها طماطم المرحيه، هايك طماطم المرحيه ما تكثروش بزاف باش ما تكونش الحموضه في الصوص، ما تكثروش بزاف. انا راني كثرت شويه، نتوما ما تكثروش الطماطم المرحيه بزاف. ونزيدو لهم شويه رند وشويه هذاك الفلفل الحار. هما التوانسه ما يديروش الدبشه هذيك، حنا زدناها زياده برك، اللي حاب يديرها يديرها، اللي ما حابش يديرها normal. لازم تجي حاره محرحره كيما التوانسه، ولا ما تقولش درنا كيما التوانسه. هكا نزيدو نخليوها تسخن مليح حتى تنشف شويه. كي تنشف شويه هاي كي هكا هاي بدات، اقعد خرطها وقفل عليها وخليها حتى تنشف. وزيد لها 2 بايط تاع الطون. هذه حنا درناها مقارونة بالطون. ها ماكي انا درت هذه تاع كاناستيل، هذا واش لقيت. وشوفوا ال résultat تاعها كيفاش تخرج. هاي كيفاش تخرج. والبنة ما نحكي لكمش، كل واحد يجرب ويعطينا رايو. وخاوتنا التوانسة اكتبوا لنا في les commentaires est-ce que الطريقة هذه اللي جربناها est-ce que صحيحة ولا لا، وما تنسوش l'abonner.